هذا شو يسوي؟ شنو ايش بيك؟ ايش دا اشوف؟ دا اشوف لعبة برشلونة، غير دا اشوف الهلال باكر عيد او لا. الله يا الله، الناس تطورت وانت تبقى سقط عيونك. دهاك تلسكوب ولا تبقى على جمود وشوية تطور. اكو سؤال يدور بين الشباب، ليش العلماء باقين على الطريقة القديمة برؤية الهلال ولازم تشوفه بالعين المجردة وما يعتمدون على العين المسلحة يعني التلسكوب؟ حسن يابا احنا ثبت عندنا عيد، شو اخباركم؟ يمتى تعيدون؟ والسؤال الثاني اللي ينعاد بكل عيد، ليش المراجع ما يتفقون برؤية الهلال وماكو رأي موحد بالقضية؟ وهنا أطلب دقائق من وقتك تخلي هذا الفيديو ملء الشاشة وتعوف الإشعارات اللي تجيك وتفتهم الموضوع كله، لأن الناس عبالها اختلاف المراجع سببه إنه يجي واحد المرجع يشهد أمامه فيصدق بيه، يروح للمرجع الثاني هم يشهد فيقول له أنت شكلك مو راحة، يمكن كذاب، امشي اطلع برا. الاختلاف يا احبائي ما له اي علاقه بسالفه مرجع صدق الشهود ومرجع كذبهم، هذا فهم سطحي للامور، انما الاختلاف علمي وتخصصي بامتياز، وحتى تكون المساله واضحه، عندك هاي 5 معلومات فلكيه وفقهيه تحكي لنا قصه الهلال. المعلومه الاولى، كيف يولد الهلال؟ القمر لما يخلص دوره الشهر السابق يرجع لنقطة النهاية المحاق أو المحاق، وتصير الأرض والشمس والقمر على مستوى واحد يسمونه الاقتران، يعني مستحيل ينشاف، لأن الجانب المظلم منه يكون لجهة الأرض والجانب المشرق يكون لجهة الشمس، وتبدأ ولادة القمر للشهر الجديد بخروجه من المحاق، فيغير موقعه بحيث تظهر زاوية من القسم المنير ويقدر يشوفه الإنسان، وهذا هو الهلال. المعلومة الثانية، عوامل الرؤية. وأنت واقف على عمارة عالية ببغداد وتراقب الهلال، فاحسب حسابك اكو 3 عوامل مهمة تحدد امكانية الرؤية. اولا، حجم الهلال، يعني كل ما كانت الزاوية اللي طلعت من الجزء المنير اكبر فهذا افضل للرؤية، وسالفة هذا هلال ابو يوم وذاك ابو يومين ما تمشي عند علماء الفلك، لان الامر يتعلق بزمن خروج القمر من الاقتران، فكل ما زادت المدة بين خروجه من الاقتران وبين المغرب صار احتمال الرؤية اكبر، وهذا الشيء يم الخالق سبحانه وتعالى وهو القائل والقمر قدرناه منازل. ثانيا، ارتفاع الهلال عن الأفق، لأن كل ما يكون قريب من الأفق كل ما تكون الرؤية أصعب، وعلماء الفلك مختلفين، بعضهم يقول ارتفاع 4 درجات عن الأفق كافي للرؤية، بعضهم يقول 5 أقل شيء، بعضهم يقول 6، وهذا أيضا إلى دور بقناعة الفقهاء برؤية الهلال. ثالثا، البعد الزاوي عن الشمس، والمقصود الزاوية المحصورة بينك وبين الهلال وبين الشمس، فكل ما تكون الزاوية أكبر يكون احتمال الرؤية أكبر. المعلومة الثالثة، الفرق بين ولادة القمر وبداية الشهر. ولادة القمر مسألة فلكية وهي عبارة عن خروج القمر من المحاق، وبداية الشهر مسألة فقهية وهي عبارة عن رؤية الهلال. اكو برامج رقمية عندها قدرة تحسب لك اوقات ولادة القمر وخروجه من المحاق لآلاف السنين، هذا البرنامج مثلا حاسب لحظات ولادة القمر شهريا ل6000 سنة من سنة 2000 قبل الميلاد إلى سنة 4000 ميلادية. مركز البحوث والدراسات الفلكية التابع للسيد السيستاني يصدر كل سنة كتيب خاص اسمه مواقيت الأهلة، فمثلا هاي السنة اللي احنا بيها يقول الكتاب يتوقع أن يكون هلال شهر شوال في مساء يوم الجمعة 30 رمضان 1439 هجرية الموافق 15 حزيران 2018 في أفق مدينة النجف الأشرف عند غروب الشمس في الساعة 7:10 كما يأتي. العمر 44 ساعة و24 دقيقة. الارتفاع عن الأفق 19 درجة. مدة البقاء بعد الغروب 1 ساعة و38 دقيقة. نسبة القسم المنار 4%، وفي هذه الحالة يتوقع أن يرى الهلال مرتفعا واضحا جدا، كما يتوقع أن يكون الهلال في الليلة الماضية في أفق مدينة النجف عند غروب الشمس في الساعة 7:10 كما يأتي. تلاحظون بالليلة الماضية أقل معطيات من الليلة اللي بعدها، لذلك يصعب رؤية الهلال. فولادة القمر الفلكية تعتمد على حسابات رياضية معينة، لكن البداية الشرعية للشهر موضوع آخر، ولازم تشوف الهلال بعينك المجردة وبالاعتماد على عوامل الرؤية، وهذا اللي نتكلم عنه هو رأي أغلبية العلماء. وهنا يجي دور التلسكوب كمساعد قوي في تحديد حجم الهلال وارتفاعه عن الأفق وبعد الزاوي عن الشمس. قال الإمام الصادق عليه السلام: صم للرؤية وأفطر للرؤية. المعلومة الرابعة، اتحاد الآفاق وتعددها. إذا رؤي الهلال في جنوب أفريقيا فهل يثبت في بقية البلدان كالعراق مثلا، حتى لو كان الهلال غير قابل للرؤية فيها؟ يقول بعض الفقهاء: نعم، بشرط أن تشترك هذه البلدان مع البلد الذي رؤي فيه الهلال بجزء من الليل، وهذا يسمونه اتحاد الآفاق.
مجموعة أخرى من الفقهاء ترى أن الشهر القمري يدخل في كل مكان بحسب إمكانية رؤية الهلال في أفق ذلك المكان نفسه، وهذا يسمى اختلاف الآفاق. وأكو حالة الكل يتفق عليها، وهي إذا انشاف الهلال بالبحرين أو قطر مثلا وكان الجو غائم بالعراق، بس المواصفات الفلكية للهلال يعني عمره ودرجة ارتفاع أو غيرها كانت بالعراق أفضل من مواصفاته بالبحرين وقطر، فهنا يحكم بالثبوت في العراق لأن الأفق بين هذه البلدان متفق. المعلومة الخامسة والأخيرة، كيف يقبل العلماء شهادات الناس بالرؤية؟ أكو شروط لقبول شهادات الناس برؤية الهلال، لأن أنا وأنت كمقلدين مخلين عملنا برقبة المرجع، وبالتأكيد شخص بموقع المسؤولية أمام الله ما يقبل الكلام شلون ما كان. أولاً، ألا توجد شهادات معارضة تحتوي تفاصيل تتناقض مع الشهادة الأولى. ثانياً، ألا توجد معارضة حكمية، فمثلا لو خرج في مدينة معينة 100 شخص للاستهلال وما شاف الهلال منهم بس 2، وكان اكو ضمن ال 98 الباقين اشخاص بنفس قابليات الاثنين اللي شافوا الهلال من ناحية قوة النظر ومعرفة مكان الهلال، ونفترض ان الجو كان صافي، فليش ما حد شاف الهلال بس ذول الاثنين؟ يقول الامام الصادق: وليس رؤية الهلال ان يقوم عدة فيقول واحد قد رأيته، ويقول الآخرون لم نره. إذا رآه واحد رآه 100، وإذا رآه 100 رآه 1000. ثالثاً، عدم استحالة الرؤية، فإذا كانت المعطيات الفلكية مثل زمان ولادة الهلال أو حجمه أو ارتفاعه فوق الأفق وغيرها تقول بأن رؤية الهلال غير ممكنة، فلا يمكن الأخذ بالشهادة حتى لو كان الشهود ثقات، لأن بهاي الحالة يصير عندنا علم باشتباه الشهود. أتمنى نكون قدمنا معلومات وافية ومختصرة عن الموضوع تغنيكم عن النقاشات اللي تتكرر على مواقع التواصل كل سنة، وهي بعيدة عن جوهر المسألة وتفاصيلها العلمية. وعيد مبارك، وكل عام وأنتم بألف خير. عجيب، لسه لازق هنا مو ثبت عندك عيد، شكو بعد؟ ثبت لايك وذاك اشتراك، هذا ما يريد التلسكوب، اريد تفاعلكم.